السلام عليكم يا جدعان. دلوقتي جايلكوا برنامج جميل أوي بيرفع مستوى الصوت. هو بصراحة برنامج قوي. ماشي، نخش على البرنامج كده، نتك اختيار. يعني مثلا أي أغنية هتعجبك، مثلا أي صوت واطي عايز تسمعها بصوت عالي، عندك مثلا مكالمة متسجلة وصوتها واطي عايز تعلي صوتها. هتتك هنجيب بس أغنية واطية، لأن هنجيب دي. تمام، تك عليها تكة واحدة كده. تمام، في هنا طبيعي، في منخفض طبيعي ومرتفع. نسمع الأول الصوت وإيه، عادي، الصوت العادي. ده الصوت يا جدعان واطي. تمام، تخش تتك ضغطة كده عليه. بس تك حفظ يا باشا، تمسح. حفظ الملف. تمام، هيتحفظ معاك عادي. بس تكة تم أو علامة الصح تطلع، تلاقيها فوق خالص كده، تعمل ريفرش وتلاقي. الحلاوة في البرنامج ده يا جدعان انه بيعلي الصوت وفي نفس الوقت ما بيعملش نغمشة في الصوت او الكلام ده.